DJ. العالمين. طبعا اللي حصل النهارده نتيجه تعب سنه كامله. الحمد لله امنا في ربنا وامنت بامكانيات لاعبتي وامكانيات جهازي. الحمد لله ربنا كرمنا باداء ولا اروع، احسن اداء في الموسم كله لرجالتي، كنت واثق فيهم. شكرا لاولادي، اول حاجه شكرا لاولادي. الجهاز الفني مبروك طبعا، فوز خالد فايز نيابه عن المجلس وكل المجلس واحمد علي والحاج عاطف. الحمد لله الحمد لله وكله من فضل ربنا، كله من فضل ربنا. الحمد لله. شكرا يا مي، شكرا لمحمود، شكرا لمي. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الف مبروك لرجاله الطايره ونادي المنيا، وهم يستحقوا مجهود موسم كبير. ربنا يوفقهم واكرمهم في اخر الموسم. يعني الموسم كان صعب شويه عليهم، بس هم طلعوا قد الوعد وطلعوا رجاله. طبعا هم بيدوا الفوز دوت لمجلس اداره النادي كله. الواحد كان حريص انه يحضر لتحفيز اللعيبه، الواحد حس ان هم تعبوا جامد يعني. فالف مبروك والحمد لله والشكر لله على كل شيء.
DJ Arman Nohut. DJ Fahri